أسماء أصحاب بدر رضوان الله عليهم أجمعين، للشيخ عبد اللطيف الشامي رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أسألك بسيدنا محمد رسول الله المهاجري صلى الله عليه وسلم، وبسيدنا أبي بكر الصديق المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عمر بن الخطاب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عثمان بن عفان المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا علي بن أبي طالب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا ذكوان بن عبد قيس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا ذي الشمالين عمير بن عبد عمرو الشهيد المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا رافع بن الحارث الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا رافع بن عنجدة الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا رافع بن المعلى الشهيد الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا رافع بن يزيد الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا ربعي بن رافع الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا ربيع بن إياس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا ربيعة بن أكثم المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا رخيلة بن ثعلبة الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا رفاعة بن رافع الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا رفاعة بن عبد المنذر الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا رفاعة بن عمرو الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا زياد بن بشر الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا زياد بن لبيد الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا زيد بن أسلم الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا زيد بن حارثة المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا زيد بن الخطاب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا زيد بن المزين الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا زيد بن وديعة الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا السائب بن عثمان المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سالم مولى أبي حذيفة المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سالم بن عمير الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سبيع بن قيس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سراقة بن عمرو الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سراقة بن كعب الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن خولة المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن خيثمة الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا
سعد بن ربيع الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن زيد الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن سهيل الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن عبيد الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سعد الكلبي مولى حاطب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سعد بن معاذ الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سفيان بن بشر الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سلمة بن أسلم الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سلمة بن ثابت الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سلمة بن سلامة الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سليط بن قيس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سليم بن الحارث الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سليم بن عمرو الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سليم بن قيس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سليم بن ملحان الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سماك بن سعد الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سنان بن أبي سنان المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سهل بن حنيف الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا سهل بن عتيك الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سهل بن قيس الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سهيل بن رافع الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سهيل بن وهب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا سواد بن زريق الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سواد بن غزية الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا سويبط بن سعد المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا شجاع بن وهب المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا شماس بن عثمان المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا صبيح مولى أبي العاص المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا صفوان بن وهب الشهيد المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا صهيب بن سنان المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا الضحاك بن حارثة الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا الضحاك بن عبد عمرو الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا ضمرة بن عمرو الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا الطفيل بن الحارث المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا الطفيل بن مالك الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا الطفيل بن النعمان الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عائذ بن ماعص الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عاصم بن ثابت الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا عاصم بن عدي الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا عاصم بن قيس الأوسي رضي الله عنه، وبسيدنا
عاقل بن البكير الشهيد المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن أمية الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن البكير المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن ربيعة المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن سلمة الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن العكير الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن فهيرة المهاجري رضي الله عنه، وبسيدنا عامر بن مخلد الخزرجي رضي الله عنه، وبسيدنا عبد ربه بن حق الخزرجي رضي الله عنه،